بسم الله الرحمن الرحيم. ده البارت السابع من كورس الدنتال موشن ديزاين والاي اي. اتكلمنا في الفيديوهات اللي فاتت عن طريقه تظبيط الصور وان احنا ندخل الميديا جوه البرنامج، واتكلمنا بعد كده على البانلز وعلى واجهه البرنامج وعلى التولز اللي احنا بنستخدمها، واتكلمنا برضو على التايم لاين وازاي بنتحرك جوه التايم لاين باشكال المختلفه، واتكلمنا برضو عن الخواص بتاعه الصوره وعن الكي فريمز والانيميشن. بعد كده اتكلمنا في الفيديو اللي فات على طول عن الماسكات وازاي ان احنا بنعمل عزل لصوره معينه عن طريق ان احنا بنعمل عليها ماسك، فبنعزل الابر ارش عن اللور ارش او ايا كان احنا عايزين نعمل ماسك لايه بالظبط، او نعمل سيلكشن لجزء معين من الصوره. باذن الله في الفيديو ده هنتكلم على الشيبز وازاي ان احنا بنبدا ان احنا نرسم اشكال حوالين الاسنان، ونبدا ان احنا نحرك الاشكال دي ونعمل لها انيميشن. هنبدا كده على طول في الرسم بتاعنا. الشيبز مبدئيا فهي بتترسم بنفس التول اللي احنا بنستخدمها للماسكات، ولكن بيكون في فرق. التول اللي احنا بنستخدمها للماسك كان اسمها البين تول، وكنا بنجيبها عن طريق ان احنا بندوس حرف الجي من الكيبورد. لو بندوس حرف الجي بيجيب لي البين تول. التول دي بنقدر ان احنا نعمل بيها ماسك، ونقدر ان احنا نعمل بيها شيب. امتى نعمل بيها شيب؟ لو ما كناش عاملين سيلكشن لاي حاجه او لاي لاير من اللايرز بتاعتنا. لو انا عامل سيلكشن لللاير بتاعتي وبدات ان انا ارسم هيعمل لي ماسك. طيب لو مش عامل سيلكشن، دايس في حته فاضيه، انا دلوقتي دوست في حته فاضيه في التايم لاين اهو، فمش عامل سيلكشن لاي لاير، ساعتها بقى الحاجه اللي انا هرسمها هتبدا ترسم معايا شيب. طيب عندنا لما بندوس على التايم لاين او لما بندوس على البين تول واحنا محددين الشيب او مش محددين اي لاير، بيبدا يطلع عندنا خيار فوق كده جديد اسمه الستروك والفيل. يعني ايه ستروك ويعني ايه فيل؟ خلينا كده نوضحها كده بشكل سريع. انا هرسم وليكن دلوقتي شكل كده عشوائي، فانا رسمت دلوقتي الشكل اللي انتوا شايفينه ده الشكل العشوائي، فهو فيه ستروك وفيه فيل فالشكل مش مفرغ، الشكل من جوه فيه لون ابيض. خلينا كده نغير لون الستروك. انا دوست عليه اهو، دوست على اللون علشان اغير اللون، خلي مثلا الستروك لونه احمر. الستروك هو التحديد بتاعي، الفيل هو الشكل اللي جوه بتاعي. تمام. فانا علشان ارسم شيب حوالين الاسنان انا محتاج الشيب يكون متفرغ، فابدا ان انا امسح كده الشيب اللي اترسم قدامي، بينزل عندي فلير جديده همسحه، وابدا ان انا اجيب الستروك واخلي لونه ابيض وادوس اوكي، واجي عند الفيل وهدوس على الفيل نفسها مش على اللون، لا هدوس على الفيل نفسها وابدا ان انا اقفلها، انا مش عايز الفيل في حاجه، وادوس اوكي. وهنخلي الستروك بتاعنا ده على حسب، ده بيحدد لي السمك. خلينا نرسم كده مثلا خط، فهو ده السمك بتاعه. طيب لو خليناه مثلا احنا محددينه اهو زي ما احنا، وهنزود الستروك، خليه مثلا زي ما انتم شايفين 74. شوف كل ما بنزود كل ما الخط بيكون رفيع او تخين، فده بيحدد لي السمك بتاع الخط بتاعي. انا هخليه او همسح كده الستروك وهخلي الستروك بتاعي وليكن 3، وابدا ان انا ارسم الشيبز بتاعتي. انا هرسم شيبز على ال6 انتيريورز من اول الكناين لحد الكناين. خلينا نرسمها كده مع بعض. كل شيب هرسمه في لير لوحده، هتاكد ان انا مش محدد حاجه على التايم لاين، وابدا ان انا اعمل زوم ان. عملنا زوم ان، بعد كده هرسم الشيب الاولاني بتاعي على الكناين الاولاني اللي عندي ده. زي ما احنا عارفين نفس طريقه الماسك بالظبط، ونفس الرسم اللي انا كنت بعمله بالماسك بعمله في الشيبز، بس الفرق ان انا هنا ما بحددش، انا هنا برسم. احنا اتعلمنا طريقه استخدام البين تول، وزي ما قلت لكم طريقه استخدامها والاختصارات بتاعتها كلها اللي احنا محتاجينها انا قلتها في الفيديو اللي فات. طريقه استخدامها بقى بتيجي بالممارسه، ان احنا نقعد نمارس كتير ونجرب كتير ونجرب ونغلط كذا مره لحد ما نتعود عليها. كده انا رسمت الشيب الاول، عايز بقى ارسم الشيب الثاني. هل هرسم على طول؟ لا، هحدد في حته فاضيه الاول على التايم لاين، بعد كده اظبط الورك سبيس بتاعتي عن طريق ان انا بدوس مسطره وبتحرك على السنه اللي جايه، وابدا ان انا ارسم الشيب الثاني بتاعي. رسمنا الشيب الثاني اهو، برسم الشيب التاني. طيب هشرح لكم بقى دلوقتي حاجة، هشرح لكم دلوقتي برضو بقى حاجة من ضمن التأسيس، يعني حاجات تأسيسية، مش حاجة يعني حاجة هتحتاجوها قدام في الشغل. أنا دلوقتي هل يعني مجبر إن أنا أرسم شيب جديد دلوقتي؟ لا، مش مجبر إن أنا أرسم شيب جديد دلوقتي. يمكن أحدد الشيب بتاعي وأدوس كنترول دي فهيعمل لي نسخة منه. بعد كده هدوس على البوزيشن حرف البي وأقوم سحبه لقدام، وابدا ان انا اظبط الشكل ده على السنه دي. ازاي؟ بدوس حرف الفي اللي هو السلكشن تول، وابدا ان انا او سوري بدوس حرف الجي اللي هي البين تول زي ما انا وببدا ان انا اظبط النقط بتاعتي دي على السنه الجديده. هاخد النقطه دي واسحبها هنا، النقطه دي هاخدها واسحبها هنا، واظبط في الانديكيتور او في الهاندل او في الكيرف بتاعي. النقطه دي هاخدها واسحبها هنا، النقطه دي هاخدها واسحبها هنا، وابدا بقى ان انا اظبط الشيب ده على السنه اللي قدامنا دي. طيب
احتاجنا ان احنا نزود شيب، هنعرف دلوقتي. احتاجنا ان احنا نزود شيب. انا دلوقتي هحتاج غالبا ان انا ازود شيب، وليكن مثلا انا دلوقتي عادي خلاص انا مش محتاج ازود شيب، وليكن مثلا انا وصلت لهنا وعايز يكون في عندي نقطه جديده. هعمل ايه؟ هاجي عند البين تول وهحطها في النص، هلاقي حرف الزائد او علامه الزائد دي ظهرت لي، هقوم دايس عليها فاقوم ضايف لي نقطه جديده وابدا ان انا اتحكم في مكانها. طيب عايز امسحها، هقوم محدد عليها واقوم دايس باك سبيس هيمسحها لي. كنترول شيفت زد او كنترول زد، معلش كنترول زد هيقوم مرجع لي الخطوه بتاعتي، كنترول شيفت زد هيقوم مرجعني خطوه او يلغي التراجع. فانا عندي كنترول زد وكنترول شيفت زد دول هحتاجهم كتير جدا. فانا كده خلاص رسمت الشيب اللي جاي بتاعي. عايز ارسم شيب هنا، هقوم عامل ايه؟ هقوم محدد اللاير دي واقوم عامل لها كنترول دي دوبليكيشن، ومش شرط اجيب البوزيشن، يمكن ادوس شيفت وسهم لفوق فيقوم محركها لي. ده هو كده بيغير لي في البوزيشن لما بدوس شيفت وسهم لفوق. طيب وابدا ان انا اعمل ايه؟ وابدا ان انا اتحكم في اماكن البوينتس بتاعتي عن طريق ان انا بجيب البين تول، ومن البين تول ببدا ان انا اغير في اماكن النقط بتاعتي لحد ما تكون لايقه على السنه الجديده اللي انا برسم عليها الشيب كده زي ما انتم شايفين. انا عايز ازود نقطه هنا علشان اظبط الكيرف بتاعي، عايز الف الهاندل دي شويه عشان الكيرف يكون مظبوط، عايز اظبط الهاندل هنا، اظبط الكيرف، وابدا ان انا العب في الشيب بتاعي لحد ما يكون لايق او جاي بالظبط بالملي على السنه الجديده بتاعتي. طيب حلو قوي. هبدا ان انا اعمل ايه دلوقتي؟ الجديده دي لا انا هرسمها عادي، ولكن انا يمكن ارسم ويمكن اعمل دبليكيشن. هرسم الشيب انا ده، وانا برسم بشكل سريع نوعا ما مش دقيق 100%، بفوت شويه حاجات كده، بس زي ما قلت لكم محتاج منكم تطبقوا كتير جدا وتخلوا الرسم دقيق على قد ما تقدروا. بنخلي الرسم دقيق عن طريق ان احنا بنخلي الحته دي فل، بنخلي البريفيو فل، ونيجي على اللابتوب بتاعنا شويه لحد ما نخلص رسم، بعد كده بنرجعه على هاف او على كوارتر تاني. واحده اخيره على الكناين. ظبط الكيرف بتاعي، بسحب الهاندل اللي فوق، بعد كده بوجهه، بدوس الت واوجهه. زي ما قلت لكم الرسم بالبين تول محتاج تطبيق كتير جدا، وانا برسم قدامكم ما بسرعش الفيديو ولا بقفله، انا هرسم قدامكم والفيديو هنزل لكم ان شاء الله بنفس السرعه بتاعته علشان ايه تطبقوا ورايا خطوه بخطوه. طيب انا كده خلاص رسمت الشيبز بتاعتي كلها. هبدا بس الشيب من هنا ما كانش ظابط الكيرف قوي، هقلله شويه بس، واقوم مسيف، هدوس كنترول اس فالسيف اهو جه معايا. بعد كده هدوس شيفت وظاء، شيفت وحرف الظاء من الكيبورد. طيب انا دلوقتي عايز اعمل انيميشن للشيب بتاعي. الانيميشن اللي انا عايز اعمله اقدر اعمل كذا انيميشن عادي جدا. اقدر ان انا اخلي الشيب بتاعي يتحرك مثلا، وليكن هجيبه من الشمال لليمين كده يطلع لي على السنه ويقف على السنه، كنترول زد. اقدر ان انا اعمل له كي فريم بالاوباستي عن طريق ان انا مثلا اعمل كي فريم اوباستي في الاول، بعد كده اتحرك مثلا 20 فريم واخلي الاوباستي 100%، وارجع لورا واخلي الاوباستي 0، واحدد على التو كي فريمز واديهم ايزي ايز. اتفرج كده مع بعض، فالشيب بتاعي ظهر بشكل كده. طيب اقدر ان انا اعمل فيه حاجات كتير جدا اقدر ان انا اعملها. خلينا نحذف بقى الاوباستي دلوقتي ونرجعها 100% تاني زي ما كانت ونسيف. في حاجات كتير جدا اقدر اعملها. انا الشكل او التحريك اللي انا هعمله قدامكم دلوقتي ان انا هخليها تترسم بعد كده تتمسح كاني برسمها كده بقلم رصاص. طيب بنعمل الكلام ده ازاي؟ اولا انا عايزه برضو او عايزه برضو ايه تلف حوالين نفسها، يعني عايز الشيب يلف حوالين نفسه بعد كده يتمسح، يترسم يلف حوالين نفسه ويتمسح. هعمل الانيميشن ده ازاي؟ هقول لكم دلوقتي. اول حاجه بنيجي عند السيرش هنا ونكتب في السيرش تيبر. كتبنا تيبر، هنلاقي بقى كلمه تيبر دي طلعت لنا على الشيبز بتاعتنا السته اللي احنا راسمينهم. هنقوم منزلين الشيب رقم 6 هننزل منها تيبر. الستارت لينث هنخليها 27 والاند لينث 27. القيم دي بتتغير عادي، انا بختار القيمه دي عن نفسي، بحب يعني ان انا احط القيمه دي، تقدروا تغيروا القيمه دي عادي. وهنعرف دلوقتي التيبر بيعمل ايه. 27 27 وهقفل واخش على اللي بعدها اللي هي لير 4، خلي الستارت لينث 27 والاند لينث 27، ونخش على اللي بعدها اللي هي الثالثه نفس الكلام. انا قاعد بكرر بس الكلام دلوقتي على السكس لايرز بتوعي اللي انا لسه اوريدي راسمهم معاكم دلوقتي. هنيجي بقى عند الشيب الاخير ونعمل 27 27، وخلونا كده نعمل زوم ان علشان نعرف التيبر ده بيعمل ايه.
شايفين الحافه بتاعه الشيب، شايفين كده بقت يعني جايه كده ايه، هي تيبر يعني الترجمه الحرفيه لكلمه تيبر حرفيا، شكل الستروك عندي بقى تيبرد، ما عادش جاي بسمك واحد او ببلوك واحده، لا بقى تيبرد رفيع بعد كده بيتخن تدريجيا. ده شكل او ده معنى كلمه ان انا بعمل تيبر. طيب بعد كده عايزين نبدا ان احنا نحرك الشيبز بتاعتنا. هقوم دايس حرف البي من الكيبورد كذا مره علشان ان انا ايه، يعني دوست حرف البي مره ففتح لي البوزيشن، بعد كده دوست حرف البي فقفل لي، فهو كده ايه قفل لي التايم لاين بتاعي عشان يظهر لي اللايرز بتاعتي كلها. طيب انا دلوقتي هبدا ان انا اعمل التحريك بتاعي على لاير واحده وبعد كده اعمل له كوبي وبيست على اللايرز كلها. ازاي بعمل الكلام ده؟ بحدد اللاير بتاعتي الاولانيه اهي، وبجيب هنا من كونتنتس بجيب اد، ومن اد بختار تريم باث، ومن تريم باث بقوم منزل السهم وبعمل كي فريم على الستارت والاند والاوفست 1 2 3 وبتحرك وليكن 40 فريم، كنترول شيفت سهم يمين 4 مرات وبعمل كي فريم على مين؟ على الاند، وبرجع تاني لورا خالص وبخلي الاند دي على 0%. نشوف كده الانيميشن اللي حصل، الشكل بيترسم. خلونا كده نعمل زوم ان عليه، يعني ده الشكل اللي انا عملته. نتفرج كده مع بعض على الانيميشن، الشكل بيترسم. هبدا ان انا اعمل له ايه؟ هديله ايزي ايز اف ان اف 9. طيب انا عايز الشكل يتمسح بعد ما اترسم، انا عايزه يتمسح. هبدا ان انا اعمل ايه؟ مثلا عند الثانيه الثانيه مثلا، الكلام بقى التباعد ما بين الحركه وسرعه الحركه ونخلي كل موشن قد ايه، دي كلها بتيجي في التطبيق العملي او في الفيديو نفسه في شكل الفيديو. لكن دلوقتي احنا بنشرح اساسيات، فمش هنهتم قوي هنخلي كل كي فريم بعيد عن التاني قد ايه، وامتى هنخليه مثلا قريب وامتى نخليه بعيد. مش هنهتم بالكلام ده دلوقتي. الحاجات دي احنا بنحتاجها لما نيجي نعمل او لما نكون شغالين على فيديو اوريدي وعايزين نتحكم في رتم الفيديو، عايزين نعمل مثلا نخلي رتم الفيديو سريع فهنخلي الكي فريمز قريبه من بعضها، يعني الحركه هتبقى سريعه جدا. عايزين نخلي رتم الفيديو بطيء فهنبعد الكي فريمز عن بعضها، يعني الحركه هتحصل على مدى زمني اكتر وهكذا. فدي الكلام ده احنا بنعمله لما بنكون شغالين على فيديو اوريدي. الكلام ده دلوقتي زي ما قلت لكم تاسيسي. بعد كده الستارت، هدي كي فريم عند الستارت هنا وهتحرك مثلا 40 فريم كمان، كنترول شيفت سهم يمين 4 مرات واخلي الستارت على 100% واديها ايزي ايز. ونرجع تاني نشوف الانيميشن بتاعنا اللي حصل كان شكله عامل ازاي. الشكل بيترسم بعد كده بيتمسح، بيترسم بعد كده بيتمسح. طيب انا عايز الشكل يلف حوالين نفسه بعد ما يترسم، يفضل يلف حوالين نفسه، وعايزه يترسم اسرع من كده شويه. فهجيب كنترول شيفت سهم يمين مرتين فاتحركت كده 20 فريم، وهجيب الكي فريم بتاع الاند اللي انا كنت عامله بعد 40 فريم هجيبه هنا، هدوس شيفت علشان الكي فريم يروح على الانديكيتور بالظبط، السنابنج اللي احنا قلناه في الفيديوهات اللي فاتت. فكده انا عندي ايه؟ انا عندي الشيب بيترسم بسرعه قوي بعد كده بيتمسح. طيب انا عايزه بقى يلف حوالين نفسه زي ما قلت لكم من الكي فريم بتاع الاوفست. بتحرك وليكن 7 ثواني، وبعد 7 ثواني بجيب هنا مثلا دي بخليها على 4 مثلا، ونتفرج ونديها ايزي ايز. طبعا نديها ايزي ايز، نتفرج كده مع بعض نشوف الشكل عامل ازاي. طيب انا شايفها هي لفت حوالين نفسها بس بطيئه، وهي بتلف حوالين نفسها عايزه تلف اسرع. هو عامل ايه؟ هقوم جايب الكي فريم دي وارجعها لورا شويه، خليها 4 ثواني بدل 7 ثواني ونتفرج كده. بعد كده بيتمسح. حلو قوي. انا خلاص الشيب بتاعي اتمسح امتى؟ اتمسح هنا؟ لا ما اتمسحش هنا، هو اتمسح هنا. يعني دي اخر، يعني ده اخر فريم الشيب بتاعي كان موجود فيه. الفريم اللي بعد كده انا اعتمدت على الاوفست، ان انا يعني انا بعمل الاوفست لبعيد، بعمل الاوفست على 4 ثواني او بعمل الاوفست على 7 ثواني عادي. يمكن الشيب يكون ممسوح من هنا، لكن انا الاوفست بتاعتي دي بتتحكم لي في سرعه دوران الشيب حوالين نفسه عادي. انا اللاير بتاعتي بتنتهي وبتتمسح قبل ما الاوفست بتاعي كله يخلص. فانا زي ما قلت لكم دلوقتي انا الشيب بتاعي خلص هنا، هعمل ايه؟ هل هسيب الشيب اللاير بتاعتي كده؟ لا، هقوم دايس الت ودال، هحذف اللي قدام ده كله. اللي قدام ده كله انا خلاص ما عدتش عايزه في حاجه. فانا بنظم التايم لاين بتاعي، بنظم الشغل بتاعي من الاول خالص علشان ما اتعبش بعد كده. اتفرج كده، ادي الشيب او الانيميشن بتاعي. الرسمه انا شايفها اترسمت بسرعه قوي، يمكن ابطئها شويه، بدل 20 فريم اخليها 30 فريم. حرك دي وادوس شيفت، اتفرج تاني كده. بس خلاص كده هبدا بقى ان انا اخد الفيكس دي كلها واقوم اعمل لها سيلكشن كده وادوس كنترول سي، وبعد كده هنزل على اللايرز بتاعتي الباقيه اللي هي الشيب لاير نمبر الشيب لاير 5 لحد الشيب لاير 1.
هحددهم كلهم. بحددهم ازاي؟ بحدد الاولانيه وباجي عند الاخر وبدوس شيفت وكليك شمال فيقوم محددهم كلهم، واقوم جايز كنترول في، بعد كده ندوس شيفت وظاء. طيب هي اللاير بتاعتي زي ما قلت لكم الرسمه بتاعتي بتخلص هنا، بتخلص عند الفريم ده، فهقوم محدد اللايرز الباقيه بتاعتي كلها زي ما حددناها من شويه، وهنقوم دايسين الت ودال نحذف اللي قدام ده كله، كل اللي قدام ده احنا مش عايزينه خلاص. نتفرج كده على الشيب بتاعنا اترسم ازاي. حلو جدا. طيب عايزين نعمل، هندوس بقى حرف البي مرتين علشان يقفل لي التايم لاين بتاعي، يخلي التايم لاين بتاعي صغير كده زي ما انتم شايفين. طيب عايزين نعمل تريكايه بقى كمان. الشيبز عندي هنا بتترسم كلها مع بعض، انا عايز لا، انا عايز مثلا ده يترسم الاول، بعد كده ده بعده، بعد كده ده بعده، بعد كده ده بعده، وهكذا. فانا عندي مثلا ده اللي هيترسم الاول، ده اللي انا عايزه يترسم الاول، هقوم محدده اول واحد، دوست عليه كليك شمال بالماوس. وعايز ده يترسم الاخر، هقوم دايس شيفت وحدده اخر واحد، وبعد كده هقوم دايس كنترول والت. فهنلاحظ شايفين الشكل اللي حصل معايا، كنترول والت، شايفين الشكل اللي حصل ده وانا دايس كنترول والت وهتحرك للشمال، فبيعمل زي اوفست كده، بيبعدهم عن بعض. نخلي مثلا بير لاير، شايفين المؤشر اللي جاي لي، يمكن اخليها بير لاير 3 فريم 2 فريم على حسب بقى الريتم اللي انا عايز الفيديو يمشي بيه. نتفرج كده مع بعض تاني، هنلاقيها بتترسم تباعا. نتفرج كده من الاول تاني، ده بعد كده ده بعد كده ده بعد كده ده بعد كده ده، وبعدين ده بيتحذف، بعد كده ده بيتحذف، بعد كده بيتحذف، بعد كده بيتحذف، وهكذا. وزي ما قلت لكم احنا لو عايزين نبعد المسافات دي اكتر، يمكن احدد اللاير بتاعتي تاني وابدا ان انا ادوس الت وكنترول وابعد المسافه اكتر ما هي بعيده عادي جدا. نتفرج تاني مع بعض. بعد كده الاشكال بتتمسح. فكده احنا عرفنا في الدرس ده او في الفيديو ده، عرفنا ازاي بنبدا ان احنا نرسم شيبز، عرفنا ازاي ان احنا بنبدا ان احنا نحركها وبنبدا ان احنا نعمل لها انيميشن. يمكن مثلا ان احنا نعمل انيميشن ايه هنا، يمكن بدل ما اعمل انيميشن خلينا ندوس حرف اليو عشان يفتح لنا الكي فريمز كلها اللي اتعملت. يمكن بدل ما اعمل الانيميشن بتاع الستارت ده واخليها تتحذف عن طريق ان هي بتترسم، يمكن اكتفي بان انا مثلا ادوس حرف التي، او احذف بقى خلاص، احذف الكي فريم بتاع الستارت والكي فريم بتاع الستارت احذفه، وادوس حرف التي واعمل انيميشن بالاوباسيتي، اتحرك 30 فريم مثلا ونخلي الاوباسيتي 0. نشوف كده مع بعض شكلها عامل ازاي على اللاير دي بس. شوف كده بعضها شكلها بقى عامل ازاي، اتمسحت تدريجيا بالاوباسيتي. طيب حاجه كمان، يمكن احذفها بطريقه كمان، يمكن احذفها بطريقه كمان. يمكن احذفها، خلينا ندوس شيفت وظاء، يمكن احذفها عن طريق مثلا السكيل، هصغرها، هدي كي فريم على السكيل 30 فريم واخلي السكيل 0 واعمل لها ايزي ايز، واظبط الجراف اديتور بتاعي زي ما اتعلمنا، بحدد الجراف اديتور وبرجع بيه بالشكل الكيرف اللي احنا اتعلمناه. بعد كده اتفرج كده، حلو. طيب هو طبعا هو صغر حوالين الكي فريم او حوالين الانكر بوينت، الانكر بوينت بتاعتي هنا. فين الانكر بوينت؟ الانكر بوينت بتاعتي هنا، فهو صغر حوالين الدايره، يعني الحركه بتاعتي حصلت حوالين الانكر بوينت. شايفين هو بيصغر فين؟ هو بيصغر لحد ما بيوصل للانكر بوينت. طيب انا عايزه يصغر في مكانه، يعني انا عايز الشيب يصغر في مكانه، هقوم جايب الانكر بوينت في النص. طب عايز الشيب يصغر يكون 0 هنا، يعني عايز الشيب يتحرك من هنا لهنا وهو بيصغر، فهقوم جايب الانكر بوينت بتاعتي هنا في الحته دي. فعلى حسب المكان بتاع الانكر بوينت الشيب بتاعي او الانيميشن بتاعي هيحصل. فده كان شكل من اشكال تحريك الشيبز. زي ما قلت لكم يمكن مثلا اعمل انيميشن بدل ما اعملها بالستارت، يمكن اعملها بالبوزيشن عن طريق ان انا بطلعها بره الكادر بتاعي. فهجيب بي البوزيشن واتحرك مثلا 30 فريم او 40 فريم او ايا كان عدد الفريمات اللي انا هتحركها، واقوم اطلعها بره الكادر واديها ايزي ايز، وبعد كده اقوم ماسحها. اول ما خلاص هي طلعت بره الكادر اقوم ماسحها الت ودال على طول، ما عدتش عايزها في حاجه. شوف كده هتبقى عامله كده. ده شكل من اشكال التحريك اللي انا بحرك بيها الشيبز، ودي طريقه رسم الشيبز عامه. طيب هل دي الطريقه الوحيده اللي برسم بيها شيب؟ لا، في اشكال جاهزه عندي اللي هي الاشكال دي. لو دوست هنا كليك شمال مطوله هيبدا يطلع لي الريكتانجل تول والراوندد ريكتانجل تول والاليبس تول والبوليجون تول والستار تول. طيب خلينا نجيب مثلا الستار تول، هبدا ان انا ارسم نجمه. طيب هو رسم معايا دلوقتي مثلث، ما رسمش معايا ستار. ليه؟ علشان انا كنت قبل كده عامله مثلث. طيب انا عايز المثلث ده يكون متساوي، مش عايزه بقى يقعد يلف ويلعب معايا. هقوم ده الشيفت وانا بكبر، هقوم ده الشيفت، فيطلع عندي مثلث متساوي الاضلاع او متساوي الزوايا. تمام. انا دلوقتي دوست شيفت وانا شغال، انا ده الشيفت، المثلث بتاعي دلوقتي كل زاويه عباره عن 60 درجه. طيب
لو سبت شيفت هيبدا بقى ان هو يلعب لي بقى بالاطوال بتاعه المثلث، وهيكون بيلعب معايا، انا مش هكون قادر ان انا احدد شكله. طيب حاجه كمان، انا دلوقتي انا عايز ازود، انا دايس بالماوس ما سبتش لحد دلوقتي، عايز ازود اضلاع المثلث ده، مش عايزه مثلث، عايزه نجمه. هقوم عامل سكرول اب بالماوس، سكرول اب كمان، سكرول اب، كل ما هعمل سكرول اب هيقوم مزود لي عدد الاضلاع، شايفين؟ لحد ما يعمل معايا الشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، اللي هو الشكل الغريب ده. هقلل الاضلع، سكرول داون، سكرول داون، سكرول داون، سكرول داون، خليها لي نجمه، خليها لي مثلث، سكرول اب وسكرول داون. فده شكل المثلث اللي انا برسمه. طيب بعد ما رسمت المثلث زي ما قلت لكم هو ستروك، يمكن اخليه جواه فيل، يمكن اخليه جواه باللون الاحمر عادي، ده كده شيب انا رسمته. طيب هل بس ده الشكل اللي برسمه؟ لا، اقدر ان انا ارسم ريكتانجل، مستطيل، مستطيل زي ما انتم شايفين المستطيل اللي هو الايه ال 90 درجه. طيب يمكن ارسم ريكتانجل بس اللي هو الراوندد ريكتانجل، مستطيل مدور. طيب يعني ايه مستطيل مدور؟ زي ما انتم شايفين الحواف بتاعته دائريه كده، مش يعني ايه كونفكس، مش شارب. طيب فيها راونديشن. طيب انا عايز ازود الراونديشن ده، بزوده ازاي؟ عندي طريقه من الاثنين، وانا برسم الريكتانجل ده هعمل سكرول اب بالماوس. كل ما هعمل سكرول اب كل ما الدايره دي هتزيد، كل ما اعمل سكرول داون كل ما الراوند هيقل. طيب دي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه عن طريق ان انا بحدد اللاير بتاعتي نفسها، وبختار منها كونتنتس، بحدد اللاير بتاعتي اهي، بختار منها الكونتنتس بتاعتي، بعد كده بختار ريكتانجل 1، بعد كده بختار ريكتانجل بس، بلاقي فيها حاجه اسمها الراوندنس، ببدا ان انا اظبط في الراوندنس، بعليها واقللها زي ما انا عايز. فدي طريقه بتخليني ارسم الشيب بتاعي. طيب الشيب بتاعي زي ما رسمته بقى دلوقتي، ابدا بقى ان انا اتحكم فيه، اغير بقى اول حاجه قبل ما اتحكم وقبل ما اعمل كي فريم في اي مكان، هشوف الانكر بوينت بتاعتي فين، هشوف انا عايز اتحرك حوالين ايه، انا عايز اتحرك حوالين انهي نقطه، وعلى اساس ده هبدا ان انا اظبط الكي فريم بتاعتي. ابدا بقى ان انا اعمله مثلا انيميشن، سواء اوباستي، بوزيشن، سكيل، الحاجات اللي احنا اتعلمناها مع بعض في الفيديوهات اللي فاتت. بكده نكون يعني شبه خلصنا الاساسيات اللي احنا محتاجين ان احنا نعرفها. فاضل عندنا شويه حاجات بسيطه، دي ان شاء الله هنبدا ان احنا نشرحها بقى تباعا واحنا بنعمل توتوريال او احنا بنعمل تطبيق عملي لاول فيديو انا كنت وريته لكم اوريدي في بدايه الكورس، اللي هو الفيديو ده. هنبدا بقى باذن الله من الفيديو اللي جاي نحلل الفيديو ده اتعمل ازاي بالتفصيل خطوه بخطوه، نبدا ان احنا نستخدم الاي اي في الانيميشن وفي الترانزيشنز اللي حاصله. ده مثلا كان شيب اترسم، نبدا ان احنا نعرف نحلل الفيديو الاول تحليل بصري، حاجه اسمها فيجوال اناليسيز، نحلل اللي اتعمل في الفيديو. بعد كده نبدا ان احنا نشتغل مع بعض ونشوف لو في حاجه جديده ما كناش شرحناها في الاساسيات، نبدا ان احنا نتعلمها مع بعض باذن الله في التوتوريال اللي احنا هنشرحه مع بعض من الصفر.